شوف الكل بده يتشكروا لعمو. شكرا عمو. شكرا عمو. شكرا كثير بنحبك. نحن كثير بنحبك. يسلمك كثير عمو. عن جد شكرا نحن عن عمو. جد كثير بنحبك. عن جد شكرا لك. نحن بنحبك كثير كثير. عن جد بنحبك كثير. عن جد بنحبك نحن كثير. شكرا كثير لك يا عمو. شكرا عمو. نحن كثير بنحبك. عن جد شكرا شكرا كثير معك لك. حق. نحن كثير بنحبك. حتى أنا كثير شو حلو شوريا. نحن بنحبك يا عمو. عمو نحن بنحبك كثير. اسمعوني يا اولاد، نحن كلنا بدنا نروح فورا بسيارة عمو الفخمة وبده يوصلنا على المدرسة. يا سلام. بدك تطعميهم للأولاد، فيك تطعميهم بعدين. أنا بعرف إنه عملتي كل هذا قصداً بس لحتى تنتقمي مني. صدقيني أنا رح دفعك الثمن كتير غالي يا مهيك شارما، وكوني متأكدة من هذا الشيء. اسمع، أنت شبك ما عم تعرف تشتغل؟ هذا الصحن بدك شهرين شغل لتدفع حقه. عفوا استاذ. يلا ايمو من هون. ماشي. استاذ هي قائمة الأكل يلي طلبتها وأنا جبتها مشان تطلع عليها. شو هالحكي هاد؟ أنا ليش عم أعطيك راتب لكان؟ ما دام بدي أعمل كل شيء هون لحالي، لكن لحظة، أنا لازم أطردك، صح؟ هات لشوف. الو، كيفك شوريا؟ أنا تمام منيح، أنت كيفك؟ أنا والمدام ميشيل المديرة المالية لشركتي الاستثمارية حابين نجي نتغدى بمطعمك. حلو، كتير منيح بتشرفونا، أهلا وسهلا. لسه من شوي كان عم يصرخ ويعلي صوته، شو صار له فجأة؟ عن جد غريب كتير. عندي طلب سيد شوريا. هلا أنا شفت قائمتي الحلو، وبصراحة القائمة ما كتير عجبتني. في مجال لو سمحت نحسنها؟ مزبوط، معك حق استاذ. طيب، وعندي إلك فكرة حلوة. من بين الأكلات اللي بتقدموها كان في عندكم أكلة حلو كتير طيبة ومميزة كمان. أنا بتوقع إنه الطقس عم يتغير والشتوية رح تخلص. إذا فيك تضيف هالأكلة على القائمة بيكون هالشي كتير منيح. شو رأيك شوريا؟ إيه طبعا ماشي استاذ، بس في مشكلة صغيرة. بصراحة عنا وصفة لهالأكلة، بس نحن لسه ما بلشنا بتحضيرها لهلا، وفي الصلصة النهائية كمان، لهيك في عنا مشكلة كبيرة شوي. ايه حضرها، هي من أكلات مرتك، فيك تحضرها وتعمل الصلصة، أو أنت فيك تخبر المدام مهيك شارما تساعدك. شو في مشكلة؟ لا استاذ، ما في أي مشكلة أبدا. مساعدة مهيك مو ضرورية بنوب استاذ. أنا رح اتصل مع الطباخ ونحن رح نحضرها سوا. وقت توصل انت والمدام ميشيل رح تكون جاهزة ورح تاكلوا منها ورح تعجبكم. عظيم، بشوفك بكرة. شو قصدك؟ شلون يعني؟ شلون ما فيك تعملها؟ استاذ حاولت قد ما فيني، بس للأسف ما قدرت. اسمع، لا تخليني حس بالندم لأني وظفتك بهذا المطعم عندي وعطيتك فرصة، لهيك من الأفضل إلك إنك تحضر هي الأكلة. شو ما في حدا بهالدنيا بيعرف يعملها غير مهيك شارما يعني؟ روح وجهزها بسرعة وبلا هالحكي الفاضي هاد. استاذ بدي ذكرك، انت يلي لغيت هي الأكلة من قائمة المطعم إذا بتتذكر، وكمان انت وقتها. ايه أنا لغيتها، وهلأ عم قل لك لازم تحضرها ليكون في عندك مشكلة بهالقصة كمان. لا استاذ، هذا مطعمي أنا وبعمل اللي بدي إياه هون، وأنت بتعمل مثل ما أنا بقلك وبتسمع كلامي. وهلأ أروح ساويها ولا تضيع وقت أكتر من هيك. يلا استاذ ما في غيرها. استاذ لقينا قطعة واحدة ودورنا بكل المنطقة،
انت بتعرف انه هلا مو موسمها ابدا. بدكم شغل سهل؟ شغل سهل ما؟ لكن يلا روحوا واشتغلوا بمطعم على الطريق. هذا مطعم شوريا كنا على الطراز العالمي، رح تواجهوا صعوبات كل يوم ورح تعرفوا منيح كيف تتصرفوا. أنا عم أتعامل دائما مع عالم بلا فائدة، ما بدي أسمع ولا أي عذر. روحوا على شغلكم يلا بسرعة، شو ناطرين؟ حبيبي متأكد مانك رايح لمحل؟ ليش متأنق هيك؟ لما بيطوف النهر الهادي بيحتك بالحجر وبيسقله، والاحتكاك بيحول الحجر لحصى. وانا وانت ما فينا نعيش بلا اكل، لهيك اقرب طريق للرجال معدته. وصلوا استاذ. خليهم يتفضلوا وقول لمي هيك. ماشي. يلا امشي. لك شو هاد؟ احكي من كل عقلك كاران. شو هاد اللي عامله؟ انت طباخ؟ لك انت كيف بتقدمه للاستاذ ميشيل بهالطريقه؟ استاذ، قلت لك انه انا ما بقدر اعمل هي الاكله ابدا، يا ريت تعفيني. حتى لو عملتها ما بعرف اعمل الصلصه تبعها استاذ. حلو كتير. انت في عندك كل الوصفات من البدايه للنهايه كمان، بس هي الوصفه انت ما قدرت تعملها. سيد كاران، انت برايك انه انا بحاجه لطباخ مثلك حتى يشتغل معي؟ ما بيعرف يعمل حلويات بسيطه حتى. برايك انت بتستاهل انه تشتغل بهالمكان هاد؟ انا اسف استاذ، بس في شي حابب اقوله. قول لشوف. استاذ بصراحه عنا طلب صغير استاذ. من لما هالوصفه عملتها زوجة حضرتك، بقصد يعني لو الست ما هيك فيها تساعدنا شوي بتحضيرها، وقتها رح نقدر نعملها مزبوط. لا، ما فيها تساعدك، انت بدك تعملها لحالك. يا اما كب شهادتك بالطريق. اعطيتك القائمة كلها على طبق من فضة وما استفدت، وانت ما عملت هالاكلة البسيطة ومسمي حالك طباخ؟ روح من وشي. اجيت. عمي مرحبا. اشتقت لك كثير. شوفي، أنا جبت لك معي شوية ثياب شتوية لأنه برد الطقس وأنت رحتي بدون ما تحسبي هالحساب، ولهيك جيت وجبت لك إياهم معي. بصراحة لما حكيت سنجاي طلب مني أجيب لك ثيابك، فاستغليت الفرصة وإجيت لشوفك. وهلا حضري الشاي والاكل لعمك. لا بنتي، ما في داعي، لا تعذبي حالك، بس بدي كاسة مي. تكرم عينك. خدي شنطتك. يلا. نسيت دقيقة، هذا حلو كرمالكن. تفضلي. خدي، انت بتحب الحلو كتير، مو مزبوط؟ حلو. ايه صح، شكرا، بحب الحلو. تفضل ارتاح اخي. ايه اخي، خبرني شو قررت؟ بصراحة في شوية صعوبة بالموضوع، والسبب انه شغلك انت اكبر من شغلي، يعني ما بعرف كيف رح نشتغل مع بعضنا بهالطريقة. انت بتعرف كتير اخي رافي، نحن مثل بعض، انت رجل اعمال وانا رجل اعمال، وحجم الشغل مو مشكلة، وكل شيء بخص الارباح بنقدر نتقاسمه سوا بيني وبينك. بس فكر شوي، هي دلهي وبيهمها الساري كثير، بتقدر تستورد الساري من كل العالم حتى بسعر اقل. مزبوط حكيك. وبتبيعها ب4 أو 5 أضعاف مع ربح. ايه، خذ مثال. شو؟ رجال مهمين بوضعك انت. ايه، هلا صاروا مهمين كتير، وضعهم كتير تحسن وصاروا مشهورين، مشان مبالغ مو الكل. فكر، مباشرة من دلهي لقصر باكنغهام كل وحدة رح تلبس الساري اللي اشتريته من محلها. ايه طبعا. خلينا نشتغل مع بعض بموهبتك والمصاري والنص بالنص كمان. شوف أخي، بصراحة أنا مو متفائل بالقصة، وفرصنا صغيرة،
حتى ما بنقدر نفكر بالتصدير للندن وامريكا بهالسرعه، لهيك اعطيني وقت لحتى افكر بالقصه. اكيد فكر وخبرني بس بسرعه. اسمح لي اخي، انا تاخرت بالاذن. شرفت. انا رح فكر بالقصه ورد لك خبر فورا. رح اسافر ليومين وبنحكي بعدين. امشي. يلا. برأيك رح يقبل؟ هلا لو كملتي كلامك كنت علقتينا بمشكله كنا رح نخسره، بس برأيي هالطعم منيح ورح يصدقنا. ما هيك يا بنتي؟ ليلي منيحة أمورك؟ إيه بنتي، احكي مع كانتا ولو مرة مشان تطمن عليكي. ماشي. يلا ليلي، ليش متضايقة هيك؟ شوفي. عمو قلي شو عم يصير؟ انت وعمي هلا شو كنتوا عم تحكوا؟ لا ولا شي أبدا، سنجي عنده عرض شغل حلو مشاني وكنا عم نحكي فيه، بس هيك القصة بنتي. اسمعني يا عمي، انت وشوريا اموركن كتير سيئة، بس يا عمي انا بعرف منيح انه هدول الناس ما بيحبوا لشوريا، خاصة العم شويتلانا. عمي انت قلبك كتير طيب، لو سمحت بس قبل ما تاخد اي قرار ممكن انه يسبب لنا مشاكل الي ولشوريا او حتى يجينا وجع راس منه، بترجاك لا تاخده. شو هذا اللي عم تقوليه؟ شو جناتي ما بتوثقي بعمك؟ عمي انا حاولت كتير اني ظبط الامور بس ما عم اقدر. ولا يهمك بنتي، بعرف كل شي منيح، لا تقلقي ولا تتراجعي عن قرارك لو شو ما صار. ايه يلا ورجيني ضحكتك ولا تخافي من شي. موفقة. خالتي بترجاكي لا تعذبي حالك، هلا انا بضبهم. شو بك بنتي؟ تيابك لازم تبقى بغرفتك، وبما انك عايشه بهالغرفه تيابك لازم يكونوا هون، صح؟ ايه؟ شو هاد؟ انت كيف بتتجرأي تمسكي تيابي؟ تعرفي هدول قديش حقهم؟ ولا بدك تتبرعي فيهم؟ شو صار لك شوريا؟ أنا اللي قلت لها نحن لازم نعطي مهك محل من شان تيابا، من شان هيك شلناهم. لبرا. شو عم تعمل شوريا؟ ليش عم بتشيلهم؟ شو هاد شوريا؟ ليش؟ شو أنت جنيت؟ فهمني ليش عم بتضبهم بالشنطة؟ لا ابني شو عم بتساوي؟ لوين اخذها؟ رجعون لهون. شوريا استنى شوي. شوريا استنى شوي عم قلك. شو عم تساوي؟ شو انت جنيت؟ بدك تاخدي مكاني هون مو هيك؟ أنا موافق يا ست مهك، حتى إنه بدك تتفقي أنت وأمي علي، ودخلتي على غرفتي وأنا اللي شلت لك أغراضك قصداً لأنك أنت تستاهلي هذا الشيء وأكثر. مرتاحة هيك؟ مبسوطة؟ استني شوي، خليكي هون. مهك شو صار؟ ما بعرف. هلأ لازم تفهمي شو عم حس بهاللحظة تماماً.
شايفة كيف احترقوا تيابك؟ أنا مثلهم، عم احترق مثلهم. أنا احترقت بس بسببك يا مهك شارما، بسببك خسرت. بنتي هي أكبر فرصة ممكن تاخدها بحياتك كلها، بس هلأ إذا نجحت بهالأكلة أنت رح تفوز ورح تكون من أفضل الطباخين بكل الهند. بس طبعاً إذا فشلت بتحضير هالطبق وقتها ما عاد رح يكون اسمك طباخ طول عمرك. اسمع يا كرم، بعرف انه وصفة هاي الأكلة بترجع لأما لمهك، بس انت بتقدر تساوي أطيب منها. أنا بأكد لك كاران بكرة يوم مهم كتير، لأنه لما بتوصل ميشيل رح نستقبلها بهذا الطبق بالذات اللي عم تساويه انت. بكرة لما رح تدوق السيدة ميشيل أنا ما بدي أسمع منها ولا كلمة غير الإعجاب. حاضر. حلو. أنا هلأ فهمت، بكرة رح تيجي ميشيل وتدوق هاي الأكلة صح؟ مزبوط حكي؟ وأنت وكل فريقك ما بتقدروا إنكم تعملوها؟ هذا هو السبب يعني لكل عصبيتك اللي صارت من شوي؟ إذا أنت مو قدران تعملها كنت خبرني لإلي، وقتها بساعدك أكيد. بس اسكتي وروحي من هون. هي الأكلات كلياتها من اختصاصي، ما بدي مساعدتك فيها أبداً. وأخيراً فضيتي تحاكيني شوي؟ خبريني انتي شو صاير معك؟ مرت عمي اسمعيني هلأ، يلا خبريني ليش كل الرجال عنيدين ومغرورين؟ طلب المساعدة برأيهم إحراج كبير وبيقلل من قيمتهم يعني؟ هن بحاجتنا بس ما بيبينوا أبداً، وهلأ هو عم يخبص ومو عرفان يطبخ شي أبداً. خبريني، انتي عم تحكي معي لتشكيلي عن شوريا أو بدك تساعدي؟ لا ما دخلني، هاي مشكلته لإله هو، أصلاً ما طلب مساعدتي، طبعه كتير صعب لهيك رح خليه يتعذب. إذا كان هيك رأيك ليش اتصلتي فيني بهالوقت المتأخر وزعجتيني بكلامك عنه؟ أنا آسفة مرت عمي، ما انتبهت إنه الوقت متأخر كل هالقد. بصراحة بهالوقت ما في حدا هون بالبيت، لهيك بقدر اشكي لك شوي عن شوريا. خلص انتي نامي، انا اسفة. انا اكيد رح نام، بس انتي ما رح تقدري تنامي لحتى تساعدي شوريا بمشكلته. انسي قديش انتي مزعوجة منه. قلتيلي انه مشاكله هي مشاكلك صح؟ مو هيك انتي بدك؟ روحي وقفي جنبه، تصبحي على خير. وانتي بخير. أفارا حط الأغراض على التخت. مهيك جبت لك هدول شوية تياب لإلك. بس يا خالتي ما كان في داعي أبدا. بنتي
برأيي من واجب الأم إنه تعتذر عن أخطاء أولادها. بظن هلأ لازم أعتذر لك بس لو مرة، شو بقدر ساوي غير أعتذر لك؟ ليكي بنتي، شوريا على طول هيك، هو بيعصب من أي شي بيصير، أكيد في إشي شاغله باله، بس هو ما عم يحكي لي. خالتي ما في داعي إنك تعتذري مني نهائياً. ضروري أعتذر بنتي، هو إجا وحرق لك كل تيابك، أكيد استغربتي، بس كمان بعرف طبع شوريا كتير منيح، وعصبيته بهي الطريقة دليل قديش هو بيكون متضايق. طيب هو ليش ما بيقول هذا الشي؟ ليش ما بيطلب مساعدة من أي حدا؟ ليش ما بيفهم إنه في حدا ممكن إنه يقدم له المساعدة؟ ليش بيضل عم يعذب حاله هيك خالتي؟ ليش ما بيجي وبيقول لي مهك لو سمحتي أنا بدي مساعدتك؟ بنتي، شوريا برأيه إنه طلب المساعدة رح يبينوا للعالم إنه هو شخص ضعيف. للأسف بالنسبة له هيك الحياة والدنيا علمته هيك، هو تعود ما يبين ضعفه أبداً لو شو ما صار. رح يفشل بالحياة، رح يتعذب بهالشي، بس مستحيل يوقف ويطلب المساعدة، حتى ما حدا بيقدر يساعده بدون موافقته. يلا اتأخر الوقت، رح تتعلمي شوي شوي كيف تتحملي وتتعودي على جنون شوريا. يلا تصبحي على خير. وانتي بخير. شو أنا بالمطعم الغلط يعني؟ هن ليش عم يشتغلوا بدون ما يخبروني حتى؟ أنو قطع شرايح. في جي استخدم السكر الناعم بس. ماشي؟ ما تنسى، ولازم تنتبه على العجينة منيح. تمام. كلياتهم عمل. كلامي واضح؟ انت شو مفكرة حالك؟ هذا مو مطعمك إذا كنتي نسيانة. كيف بتتجرئي تتأمري على الموظفين؟ ما تعيد هاي الحركة مرة تانية، عم تفهم؟ لأنه يمكن تنضرب على وشك. ماشي؟ على الأقل افهم بالأول قبل ما تعيط. إيه؟ منيح ما كنت جاي كرمال انقل المطعم على اسمي أنا، أو جاي لحتى اسرق شي شغلة من دون علمك مثلا. شو؟ ليكون ما عجبك حكي، صح؟ وعلى كل أنا عم ساعدك لأنه أنت ما رح تطلب مني، لهيك أنا قررت ساعدك بدون ما تطلب لوحدك. بس اوعك تفكر إنه أنا عملت هيك معناتها بكون نسيت كل شي عملته فيني قبل. أنا بالعادة ما بدخل حياتي الشخصية مع شغلي أبداً، ما بتصير. وكمان هالوصفة هي بتخص ماما، وأنت يمكن سرقتها بدون ما تحس، بس أكيد أنا ما رح أنزع هاي الوصفة، لهيك أنا عم ساعدك هلأ. بعدين إذا ما بتقدر تعملها فيك تطلب مساعدتي. طلب المساعدة ما نوع عيب، وهذا الموضوع ما في انتقاص لحضرتك أبداً، فهمت؟ دوق، بتمنى تعطيني رأيك بهاي الأكلة. رائع، شي بشهي. استاذ رح نقدمها.
بعدها بلشنا بالمشروع تبعنا. رجاء تفضلوا. أنا متأكد إنه رح تعجبه كتير. أنا بتمنى من كل قلبي إنه تعجبهم هاي الأكلة. أنت فيك تروح. تفضلوا. حبينا الأكلة، طعمتها بتجنن. شكرا، شرفتينا. عن جد كتير طيبة. ما كنت بعرف من قبل إنه هالحلو الطيب رح لاقيه عندك. سيد شوريا، لو سمحت بدنا نقابل الطباخ اللي سواها. وبتمنى قابل زوجتك. أكيد. عن إذنكم. تفضل حبيبتي. حبوا الطبق. هن حبوا الطبق كتير. أنا بدي أتشكركم كلياتكم. شكرا من كل قلبي. أستاذ، الفضل كله للمدام مهك. المستثمرين بدهم يقابلوكي شوي، لهيك إذا ممكن يا ريت تتفضلي معي. يلا مهيك. تعالي. عن جد شي رائع. أنا كتير مبسوط. حاجتها كتير. بس لحظة، بدي أقول لك شي مهم. तुझे मुझसे मिलाया है, तुझ पे मर के ही तो मुझे जीना आया है। ओ तेरे संग यारा खुश रंग बहारा, तू रात दीवानी मैं जर्द सितारा। ओ तेरे संग यारा खुश रंग बहारा, मैं तेरा हो जाऊं जो तू कर दे इशारा।
افتحوا شوريا، افتحوا. آسف مهيك. صح أنت فزتي، بس بدي أعتذر منك. شوريا، هذا هو الفريق الموهوب بالطبخ واللي حضر هذا الطبق. قدامك هي آنو، هي أصغر عضو بالفريق، وهذا الطباخ كاران واللي هو حضر الطبق، وكمان الشخص اللي عطى هي الطعمة، الشخص اللي أشرف على الطبق، الشخص اللي عمل الصلصة، والشخص اللي علمهم كلياتهم. هالشخص هو واقف قدامكم. شوريا كن. فكرنا انه مرتك هي الطباخة، مو هي؟ ما كان الطبق لمرتك سيد شوريا؟ لا أستاذ، هي بس بتطبخ بالبيت مو أكتر. بصراحة هي حتى ما اجت على المطعم، هي ما لها علاقة بأكل المطعم بنوب. هذا الطبق بخص أمها، بس أكل اليوم وهالطبق بالذات أنا اللي حضرته. تهانينا شوريا. أهلا وسهلا فيك، شرفتوا. شكراً. عفواً. رح رافقكم. تفضل. شوريا، شو صار؟ شو انتي ما رح تعلميني طريقتك؟ ما هيك بيقولوا انه في كتير رجال صاروا مهمين بمساعدة زوجاتهم طبعا، ونجاحي هاد كان سببه انتي. بس انتي ابدا ابدا ما إلك اي تقدير ابدا. اذا بتحاولي شي مرة انك تحكي فرح تتدمري صدقيني، واعتبريه تهديد. عم نبهك، انتي شو كنتي مفكرة؟ بدك مني اطلب مساعدتك؟ ما هيك شارما اللي قدامك مو شخص عادي، ما بيطلب مساعدة بس بينجح، بس بينجح. فهمتي؟ بعرف كتير منيح يا شوريا كنا، بعرف انك ما بتطلب المساعدة بس بتسرق. بهي الدنيا في حدا بيكون منيح وفي حدا بيكون من جواته سيء، وانت على فكرة جواتك بس الشخص السيء. بترجاكي وبعتذر وشكراً، هدول الكلمات ما بتعرف معناهن أبداً. أنا بدي أغير لك هاي العادة ورح تشوف يا شوريا.
اسمعوني، رح احرقكن وعلي ما رح تقدروا. شو صار لك فيكي؟ انت ليش عم تحاكي حالك هيك؟ حبي اكيد طالع حلو كتير، صح؟ لا بصراحة مبين انك مو طبيعي. حبي رح يجي يوم ورح خليكي فخورة فيني، ايه وتذكري انا رح فاجئك كتير كتير. فيكي حبيبي، بالأول لازم إنه تساوي شي لبشرتك. حبي رح ساوي هالشي، بعدين أنا رح أتشمس، وبعدين رح صير حدا كتير مميز. حدا مميز؟ شو يعني؟ مميز يعني طويل، أسمر، حلو وأنيق. أوه حلو وأنيق وأسمر وأسمر. أنا عن جد آسف مهك. شو صار؟ أنت منيحة؟ أسمر بس انت ابدا ما إلك اي تقدير. اذا بتحاولي شي مرة انك تحكي فرح تتدمري، واعتبريه تهديد. بس ما تكوني احترقتي كمان بنتي. مهك شو صاير؟ شو القصة؟ احكي أي شي. شو قالك ابني شوريا؟ خالتي أنا ما عاد أقدر أتحمل أكتر من هيك. كل اللي بدي إياه إني أرجع لحياتي القديمة، أرجع لعائلتي. أنا ما عاد أقدر أتحمل أكتر. الشيء اللي عمله فيني شوريا اليوم كتير سيء. بس بنتي أول شي خبريني شو صار، بعدين نحن بنتصرف. خالتي أنا اليوم رحت على مطعم شوريا، وهنيك لاحظت إنه الكل كان عم يتعذب لحتى يحضروا الحلو اللي طلبوا شوريا. وبتعرفي صورة مطعم شوريا كانت بخطر كتير كبير، لأنه المستثمرين بدهم يذوقوا هذا الطبق بالذات. فوق كل شي عملوا معي شوريا قبل، حضرت هذا الطبق مشانه هو. أمي هي يلي علمتني هالوصفة، وكرماله هو أنا قبلت إني ساعده. وغير هيك خفت لأنه سمعت شوريا كانت بخطر. بعد ما أكلوا المستثمرين كان بدهم يقابلوني، بس شوريا خدعني وقتها وحبسني جوات غرفة. أنا ما كان بدي أي تقدير. أنا ما كان بدي إياه إنه يشكرني. رح أعمل أي شي بقدر عليه مشانه هو. بس أنا مو سيئة بنوب، مو سيئة لحتى يعاملني بهالطريقة هي. ما عندي أي مشكلة إنه شوريا ياخد كل التقدير خالتي، بس أنا مزعوجة كتير من طريقة تصرفه معي. هالشي عم يجرحني كتير. هذا الشي بشع.
يا ترى كيف بيقدر يكون أناني لهالدرجة هي؟ هذا مو كل شي ساواه. هل هو ما بيطلب؟ هو بياخد بس. خالتي أنا بحس أحياناً إني حطيت ثقتي كلها بالشخص الغلط وكنت غلطانة. ما بتوقع إني قدرانة أغير شوريا ولو بعدين. أنا تعبت كتير يا خالتي، تعبت ومخنوقة كمان. بنتي، المطبخ أحسن مكان ترتاحي فيه، وحتى بمثل هيك محن المكان يلي بتحتاجيه هو هون. بلشي بالطبخ، اقلبي كل زعلك لفرح، وحاولي إنك تنسي كل شي صار وما تخلي شي يضايقك، وجهزي حالك حتى تبلشي حياة بنمط جديد اليوم. لا يا خالتي، ما عاد في فايدة من هذا الحكي كله. لما بيتعلق الموضوع بالحب وبالحياة ما رح ندور على الشي المنيح بس بنتي. الشغلات المنيحة دائما بيجي معها شغلات سيئة بحياتنا. العاصفة مثلا ممكن تقلق عجار كبيرة، بس بالمقابل العشب ما بيتأثر بهالشي بنتي. مهما كانت العاصفة قوية ما رح تشيل العشب من الأرض أبداً يا بنتي. صدقيني ما في شي ممكن يضر العشب ويموته لو شو ما صار. وإنتي مثل هذا العشب تماماً، ما تيأسي من أي شي. وإنتي مرة قوية، ما لازم تستسلمي بهالسهولة بنتي. ما تخلي هالمشاكل تحطك مهك. الوقت كتير مهم، الوقت كفيل إنه يغير كل شي، حتى العاطفة يا بنتي الوقت كفيل يغيرها. الإنسان متعود دائماً على التغيير وبكل الظروف.